بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. أهلا وسهلا بكم. معلش أنا آسف اتأخرت عليكم شوية بس عذرا يعني. الناس معايا الصوت واضح. أنا بعد إذنكم هقفل المايك علشان الأصوات تبقى مش موجودة. فهل يا ترى صوتي واضح؟ أهلا يا دكتورة رشا، إزيك؟ تمام. كل سنة وحضراتكم طيبين، إن شاء الله يعود عليكم الأيام دايما بالخير، أيام خير وبركة، عمل وعبادة، فربنا يكرمنا جميعا يا رب بالأيام المباركة اللي احنا فيها. كبسولة رمضانية سريعة 30 دقيقة. أنا المرة اللي فاتت أخدت وقت أطول حوالي 40 دقيقة على فكرة، فالمرة دي عايز 30 دقيقة بس علشان الناس ما تملش وعلشان الوقت ضيق، واللي عايزة تلحق تحضر السحور واللي عايز يلحق يتسحر واللي عايز يلحق يقرأ قرآن، فما يبقاش عطلنا حد خالص عن البروجرام اللي هو حاطه. وفي ناس بتتفرج على مسلسلات برضه وإن كان ده حاجة مش جيدة. فهنبتدي النهارده مع حالة ديلي براكتس كلنا بنشوفها كل يوم. الحالات دي للأسف بيحصل فيها عدم مناجزة بشكل جيد، فأنا فضلت النهارده إن احنا نتكلم فيها بحيث يبقى المناجزة دايما بالشكل الأمثل. حتى ما رضيتش أقول لكم إحنا هنشوف إيه أو هنعمل إيه الويبينار اللي جاي. هو السيستيك أكني. دقيقة واحدة وأكون مع حضراتكم. أقفل بس الموبايل أعمله صامت. تمام كده يا جماعة، الصورة واضحة. كل عام وأنت بخير دكتورة أسماء، دكتور عبد الحكيم، كل عام وأنتم بخير. دكتورة جهاد، الحمد لله الذي عافانا من المسلسلات، الحمد لله، ورمضانكم كريم. سيستيك أكني. سيستيك أكني قلنا 30 دقيقة، مش عايز أطول. السيستيك أكني للأسف الشديد ساعات بشوف لبس في طريقة علاجه ولبس في طريقة المناجزة، فإن شاء الله نشوف كده النهاردة حالة تطبيقية. دكتور محمد ازيك يا باشا، عامل ايه؟ ودايما نقول علشان بس لما المحاضرة تسجل وترفع على اليوتيوب: بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سيستيك أكني النهاردة، وبصوا على الحالة دي. حالة جاية لي، ده شاب كان 20 سنة، جاي بالفيشيال لامبس، كتل موجودة في وجهه بالمنظر ده. حتى أنا تعمدت إن أنا أصور وإيديا ماسكة السبكيوتينس نوديول علشان نحس قد إيه الإصابات دي بتحس أكتر ما تتشاف. يا ترى هنناجز الحالة دي إزاي؟ المناجزة المانجمنت غير التريتمنت. المانجمنت غير التريتمنت. المانجمنت يعني هتعمل ايه للحاله دي كلها على بعضها، اللي هو التريتمنت وما غير التريتمنت. طيب بص كده، انا هنا عملت الابروتش للكيس دي بالمنظر ده. اول حاجه هنعمل جود اكزامينيشن. يعني ايه جود اكزامينيشن؟ افحص كويس، حدد الاصابه انفلاماتوري ولا نون انفلاماتوري، السيست دي انفليمد ولا نوت انفليمد، وهوريكم دلوقتي لانه هتفرق جدا في العلاج. تاني حاجه الكلينيكال انتيتيز. خلي بالك، هو ده سيستيك اكني لوحده ولا معاه حاجه تانية؟ يعني ايه معاه حاجه تانية؟ مش احنا عندنا حالات السيفير اكني من ضمنها الاكني كونجلوباتا، والاكني كونجلوباتا بيكون سيستيك اكني ومعاه حاجات تانية احيانا، وفي سندرومز زي البابا سندروم احيانا تبقى موجوده، وفي امراض تانية زي الانفلاماتوري باول ديس اوردر احيانا يبقى اسوشيتد مع السيستيك اكني. ويا ترى وجود الامراض دي هيخليني اغير من المانجمنت ولا لا؟ كل ده مهم. فبالتالي لما تيجي تشوف حاله زي دي، ما تبصش ان هو سيستيك اكني وادانك قاعد على المكتب وتقول اه ده سيستيك اكني هديله ايزوتريتيناين على طول
لا، لازم تعمل جود اكزامينيشن وتحدد اماكن السيستيك اكني. السيست دي ممكن تبقى في الفيس وممكن تبقى فين تاني في اماكن تانية. يعني ممكن تلاقي شاب من ده السيست عنده هنا في الشيست، او حتى لو في ميل بتلاقي في الانتر مامري لاينز احيانا اب تو الجينيتاليا. واحيانا دي بتعمل كونسيرن عند العيان، يا دكتور انا عندي لامس في الجينيتاليا، دي سببها ايه؟ يا ترى الحكايه دي عدوى ولا ايه؟ وياما شفنا بنات يجوا لنا مخضوضين عندها لامس او عندها سيست تحت في الجينيتاليا، وهي تبقى بارت من الاكني، وهي مخضوضه مفكره ان ده عدوى او مفكره ان دي حاجه او في مشكله كبيره. طيب يبقى الكلينيك، يبقى عملنا جود اكزامينيشن وعملنا تحديد للمشكله، وهل السيست انفليمد ولا مش انفليمد وهنتكلم عليها، والديستريبيوشن بتاعها فين. الكلينيكال انتيتيز، هل دي مجرد سيستيك اكني ولا مجرد جزء من انتيتي اكبر؟ ده مهم. البروبر تريتمنت بلان زي ما هعرض على حضراتكم دلوقتي. الانرجي بيزد ديفايس، الحاله دي تعمل لها ليزر ما تعملهاش ليزر، الحاله دي تعمل لها ديرما بن ولا ما تعملهاش ديرما بن، وايه رول الحاجات دي. طيب اول حاجه احنا قلنا الجود اكزامينيشن، يعني حدد الاصابات موجوده فين. تاني حاجه الكلينيكال انتيتيز، هل السيستيك اكني ده بيرسي لوحده سولو زي ما بيتقال، ولا جزء من حاجات تانية من السيفير اكني سيندرومز زي البابا سيندروم. انا كاتب لك هنا جاست ان انت يعني تو كيب ذس ان مايند. يعني كمان انه بيكون في اسوشيشن احيانا في بعض الحالات ما بين السيستيك اكني والانفلاماتوري باول ديسيز، وده يفرق معايا في المانجمنت، يفرق جدا. حكم انت هتعالج الحاله دي بالريتينويدز، هتعالجها بسيستميك ريتينويدز، وفي مشكله كبيره ما بين الريتينويدز والانفلاماتوري باول ديسيز، اكيد كلنا عارفينها. واكيد عارفين ان في كونترا انديكيشن في استخدام الايزوتريتينوين في حالات الانفلاماتوري باول ديسيز، رغم ان الليترشر في كونفليكتنج ستاديز في النقطه دي. يعني الاولد ليترشر بيؤكد ان في لينك ما بين الايزوتريتينوين والانفلاماتوري باول ديسيز. النيو ليترشر بيقول ان الايفيدنس ده مش موجود، لكن ستيل بيحذر من استخدام الايزوتريتينوين في الانفلاماتوري باول ديسيزز زي الكرونز ديسيز والالسرتيف كولايتس. معايا في النقطه دي ولا لا؟ فكل ده مهم في الاكزامينيشن والمانجمنت. طيب التريتمنت كاب، كأس العلاج، يا دكتور اعطيني الدواء. طب ايه الدواء في الحاله دي؟ اول حاجه هتافويد التريجرز. حاله سيستيك اكني هنافويد التريجرز. هتقول العيان ده ايه؟ ده عيان ميل. على فكره انا كاتب ده باللغه العربيه وهوريه لكم دلوقتي. خلي بالك ما تلعبش في الحبوب، خلي بالك في بعض انواع الاكل او الوجبات اللي بتزود الاكني برودكشن زي الهايبر كالوريك دايتس. ارجوك ما تعملش اي هارش مانيبيوليشن في الفيس، ما تعملش جلسات تنظيف عند حد مش مختص، الكلام ده كله. الايزوتريتينوين هو الكورنر ستون في العلاج هنا. الايزوتريتينوين لا بديل عنه في الحاله دي، لازم ندي ايزوتريتينوين. وده اللي مخليني انه في جزء المانجمنت لازم تفحص العين كويس، وانه ما يكونش فيه other forms of other associations زي الانفلاماتوري باول ديسيزز. التوبيكال تريتمنت، هل هتدي العيان ده ايزو بس ولا هتدي ايزو معاه حاجه توبيكال؟ طب العيان ده هنعمل له بيلينج، العيان ده هنعمل له انتراليجينال انجكشن، العيان ده هنعمل له ليزر، الكلام ده كله هنتكلم فيه. يبقى انا هرجع بس في البدايه علشان الناس اللي كانوا معانا لسه داخلين. احنا بنتكلم على سيستيك اكني النهارده. الكيس بتاعتنا جالنا هذا الشاب الجميل عنده اكني سيست بالمنظر ده، فانا هعمل الابروتش للكيس بهذا المنظر. لازم تعمل اكزامينيشن كويس لوشه ولبقيه جسمه علشان تحدد اماكن السيست دي موجوده فين. وضربت لكم مثال ان انا كان عندي فيميلز من قريب جدا، واحده فيميل وجايه عندها حاجه شبه السيستيك اكني موجوده في الجينيتاليا وقلقانه جدا، والكونسيرن بتاعها ان دي حاجه بطاله يعني لا قدر الله. الكلينيكال انتيتيز، هل ده سيستيك اكني لوحده ولا جزء من
other associated syndromes او other associated dermatosis. البروبر تريتمنت بلان اللي انا لسه عارضه من شويه اللي هو كأس العلاج او التريتمنت كاب، دور الاجهزه العلاجيه معا. فعملنا الاكزامينيشن والكلينيكال انتيتيز اتكلمنا عليها، وادي ريجيمن العلاج اللي في بالك انت كدكتور. انا راجل قاعد في مركز زي ده وهعالج المريض، عندي روشتة، عندي ورقه وقلم وتريتمنت بلان وعندي اجهزه وعندي دنيا تانية هنا. العيان هيعمل ايه في ده كله؟ واحده واحده بقى. طيب بص كده للروشتة دي، انا تعمدت اجيبها بصيغه الروشتة علشان الناس تبقى مايندد. ده شغل عياده يا باشا، اهو العين هيجي لك هتكتب له كذا وهتعمل له كذا. علي محمد عبد الرحمن ده اسم تخيلي. التشخيص سيستيك اكني. اول حاجه نصائح هامه جدا للمريض مكتوبه على ظهر الروشتة بالتفصيل، وهوريها لحضراتكم دلوقتي. تاني حاجه هتطلب التحاليل بتاعه الايزوتريتينين حضرتك على ظهر الروشتة، وتاكد ان المريض يجيبها لك في خلال اسبوعين. ما تطلبهاش وتقول له اعملها وتعالى لي ابتدي لك العلاج. لازم العيان ياخد تريتمنت بلان فروم داي زيرو، والا هيفقد فيك الثقه كطبيب. وانا بشوف الخطا ده شائع جدا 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 عند ناس كتير. يقول لك لا انا مش هدي الايزوتريتينين الا لما اشوف التحاليل. لا يا سيدي، ابتدي وانت هتاكد عليه بضروره عمل التحاليل وانه يجيبها لك في خلال اسبوعين. وساعات بقول للعيان انا هكتبها لك واطلع على المعمل اسحب العينه قبل ما تاخد الدواء وخد دواك وتعالى لي بعد اسبوعين. لانه حتى لو التريتمنت لو اللاب بتاعه فيه هازاردز، الايزوتريتينين فور 2 ويكس مش هيعمل له مشكله، ونادرا نادرا اما ده يحصل. لا على فكره يا دكتوره زهره انت بتقولي والله ما هيعملوها، لا انا بحلف لك بانه والله بيعملوها. انت تبقى محدد مع المريض وعارف انت بتقول له ايه، والمريض حاسس ان انت عامل له علاج اللي هو كأس العلاج ده، من اول نصائح للعلاج للتحاليل حتى دور الجلسات حتى دور شغل العياده والليزر، لانه العين بيجي مايندد بده. هو جاي يقول لك عالج لي ده بالليزر، ده العين بيجي يقول لك ده. فلما تيجي تقول له لا انا مش هعمل لك ليزر ومش عارف ايه، يبقى الكلام ده يعني على فكره العيان لن يلقي له بالا. لازم حتى تفند له دور الليزر يبقى ايه وهتعمل ايه زي ما هنتكلم دلوقتي. طيب يبقى احنا اتكلمنا في النصائح هنشرحها دلوقتي، وان في تحاليل هتعملها على ظهر روشتة او في روشتة منفصل، وتقوم كاتب بسم الله الايزوتريتينين اكوردنج للايه للبادي ويت. احنا في بدايه السيستيك اكني او حتى السيفير اكني مش منصوح انك تدي ال1 مللي جرام بير كي جي على طول. وحتى الكلام ده اكوردنج للامريكان اكاديمي جايد لاينز ان انت لازم تدي جرعه 0.5 مللي جرام بير كي جي في اول 3 ل 4 اسابيع، علشان تو افويد از ماتش از يو كان الموضوع بتاع الايزوتريتينين فلير اللي هو متوقع جدا يحصل في حاله سيستيك اكني. على فكره يعني حاله سيستيك اكني بياخد ايزوتريتينين ده ممكن يحصل فلير، ده كلام يعني متوقع جدا. وبناء عليه بنبتدي بالجرعه المبسطه اللي هي 0.5 مللي جرام بالكي جي، وبعدين في الزياره الثانيه ممكن تبقى ترفعها لل 1 مللي جرام او تكمل على النص مللي جرام بالكي جي اف توليربل زي ما انا كاتب اهو. يعني ترفع 1 مللي جرام لو ده توليربل، يعني لو حته الكيلايتس اللي بتحصل دي مش عنيفه قوي وشايف ان هي it is okay with the patient ترفع ل 1 مللي جرام بر كي جي. طيب شايف ان العين خد نص مللي جرام وجاي لك بكيلايتس عنيفه وشديده، طب هتدي له 1 مللي جرام ازاي؟ فبتكمل على نص مللي جرام بر كي جي الفتره اللي بعدها، وبتعمل الساندويتش تكنيك اللي انا عرضه لحضرتك ده. ايه بقى الساندويتش تكنيك ده؟ ده اختراعي ده. يعني حضرتك بتدي توبيكال ريتينويدز مع جرعه النص مللي جرام بر كي جي. الموضوع ده لازم يتعمل بحرفنه، يعني هتدي المريض الايزوتريتينين وتقول له حضرتك هتحط التريتينين مره بالليل على وشك كله ما عدا الاجزاء اللي حوالين العين وما عدا الاجزاء اللي حوالين الفم خصوصا الفيميلز، وتسيبها نص ساعه وبعدين تشطفها بالميه.
وتعمل جراديوال اسكاليشن، يعني كل يوم تبدا تزود الوقت شويه. النهارده نص ساعه، بكره ساعه الا ربع، بعده ساعه الا 10، وهكذا. تمام. طيب طبعا تدي له امولينت طبقه خفيفه بالنهار. لما تيجي تكتب امولينت هنا لازم تراعي ان الامولينت ده ما يبقاش اوكلوسيف امولينت، يعني يكون بعيد عن استخدام الفازلين او الفازلينيتد بيز، يعني يبقى كريمي وخفيف، وعلشان يبقى يعني يدي نوع من انواع الاكسفوليشن الخفيف للجلد والعيان يتحسن. ما تحطش فازلين او شيء من هذا القبيل. وتدي الليب بالم او الفازلين بس للشفايف، وتكتب لوبريكانت اي دروبس للعين. دي روشت. خلاص. طيب والنصائح بقى، بص دي روشتة تانية. اول حاجة هتقول للمريض حضرتك ستتوقف عن اللعب في الحبوب تماما. حضرتك مش هتلعب في الحبوب او تحاول تنظفها، لانك هتعمل مشكلة اكبر. طب ده ولد وبيحلق، لازم تعمل له ادجستمنت للشيفنج تكنيكس بتاعته. حضرتك هتستحمى بعد، عفوا هتحلق بعد الاستحمام حصرا. يعني تستحمى الاول يا باشا وبعدين تحلق بالايه؟ بالشفره. ما تجيش يعني تيجي على بالك كده تحلق فتقوم داخل حالق بالشفره على طول. طيب البنات، بيجوا لنا البنات بيعملوا فتله، بيجوا لنا البنات بيعملوا اللي هو سويت، او بيعملوا الشرائح الشمعيه، او بيعملوا البلاوي السوداء دي كلها، ممنوع. ولازم تقول ده للمريضه. اوعى تفتكر ان المريضه ذكيه هتفهم انه عدم اللعب في الوش يشمل الحاجات دي. هو الحاجات دي بالنسبه لها بيزك، ان هي يعني تشيل عفوا شعر الوش او نظافه ليها. فتقول لها ممنوع الفتله، ممنوع الشمع، ممنوع الحلاوه. طب هتقول لك يا دكتور انا انظف وشي ازاي؟ يبقى هنستخدم الرازرز الخفيفه او شفرات بسيطه بعد الاستحمام. برضه الحلاقه بعد الحمام يا جماعه، انتوا لو رجاله ما كنتوش هتسالوا السؤال ده. احنا الكلام ده بنقوله حتى للشباب اللي عندهم السودوفيليكولاتس باربي، انه لازم الشيفنج يبقى بعد الاستحمام، علشان لما انا بستحمى وفي ميه على وشي بيحصل هايدريشن في الاستراتم كورنيوم بشكل جيد، يخلي ان الشفره تمشي على البشره سموثلي، وبيطر الشعرايه كمان، فبيخلي الكاتنج للشفره الحاده للشعرايه يتم ان سموث واي. فده بيزك، يعني بيزك نوليدج. لما تيجي تحلق حضرتك، سواء يعني انت راجل هتحلق يبقى بعد الاستحمام، ده الطبيعي. فالناس مش كلها بتعمل كده، وفي شباب بيعكسوا، يقوم حالق وبعد كده يستحمى. فلازم تقولوا الحلاقه بعد الاستحمام حصرا. طيب نيجي ده شاب، بص كده، يعني انا دلوقتي حضرتك ده ولد اهو، ايش دراك الولد ده بيروح الجيم وبياخد تونكس وما اكثر هذا. دقيقه واحده اكون معاكم. العيال اللي بتروح الجيم دي بياخدوا مكملات غذائيه. المكملات دي مش كلها بروتينز، احيانا بيكون عليها اندروجينز، احيانا كتير. فخصوصا بقى لما تلاقي حاله زي دي ان افيميل، يمكن في الميلز ماشي، لكن في الفيميل دي اللي بيروحوا الجيم، وساعات البنات اللي بيبقوا عايزين يعملوا رياضه بياخدوا حاجات عليها اندروجينز. فلما تجيلك بنت باكني وهي مش من طبعها انه يكون عندها اكني، او الهيستوري بتاعها مفيش، ولا في فاميلي هيستوري عندها، والله اسالها على موضوع الجيم ده والمكملات الغذائيه. مش كل المكملات اللي بياخدوها في الجيم بيور بروتينز، احيانا بيكون عليها اندروجينز وبتتاخد اورال برضه. مش كل الاندروجينز يعني ان انجكتبل فور. الكلام ده مهم. طيب انا هتوقف بس هنا، وعلشان في ناس عماله تسال وانا مش بجاوب. يعني هنا الايمولينت تنصح بايه يا جماعه؟ ما اقدرش اقول اسماء تجاريه بقى. اي ايمولينت، انا قلت مواصفاته الطبيه. ايمولينت in a cream in a cold cream base، ما فيش فازلين بيز، خلاص. بس يعني اي حاجه كويس. فكره الحلاقه بعد الاستحمام قلناها.
الناس واحد بيقول ايه، النت لوك بتركيز 10 واخدها وتتحسن، بس حصل له نزيف من الانف جامد والاهل اتوتروا جامد، يبقى ايه بديل الايزو؟ طيب بص بقى حضرتك، احنا لما نيجي ندي عقار لاي مريض لازم تشرح له المضاعفات الجانبيه التي قد تنتج عن هذا العقار، ولازم حضرتك او حضرتك تسبقي بده، ما تستناش حدوث المشكله. بمعنى ايه؟ يعني انا لما بكتب الايزوتريتينوين بقول للعين كده خلي بالك الدواء ده بيسحب الزيوت من الجلد، مش بيفرق بين جلد وجلد، فجلد وشك يتحسن، جلد الفم، جلد الانف، جلد العين يتاثر ينشف، فعليك بالمرطبات اخي العزيز. انا بقول للمريض كده من البدايه، فعلشان لو حصل له دراينس في النوز وحصل له بليدنج خفيف ما يبقاش منزعج. وبالفعل هو لو البليدنج بسيط احنا مش بنوقف الايزوتريتينوين، خصوصا انت كاتبه 10 مللي جرام، ده يعني ده جرعه بسيطه خالص، ازاي يعني يحصل معاها بليدنج بشكل عنيف؟ فلازم نكون مفهمين المريض. ترطيب الانف بيكون عباره عن المحلول الفسيولوجي اللي بنديه للاطفال. في اسماء تجاريه كتير بيبقى حاجات كده اسمها محلول فسيولوجي للاطفال، بيجيبوا وبيحطوا قطره كده على مناخيره. خلاص، يعني انا على فكره دايما بحتفظ، ودي من الوسائل الجيده ان انت تحتفظ جنبك في مكتبك هنا، انا بكلمكم من العياده بحاجات زي دي كده. دي وسائل شرح للمريض، تقول له بص في محلول زي ده بيتباع في الصيدليه، تفك كده حضرتك وتحط في مناخيرك بانتظام 3 أو 4 مرات يوميا. على فكره الكلام ده لازم كادجتس هتساعدكم تبقوا موجوده في العياده. كمان في بعض النيزل فورمز ونيزل جيلز ممكن نستخدمها، لكن المحلول الفسيولوجي بيكون جيد في معظم الاحوال. طيب نكمل النصائح. يبقى التوقف عن المكملات الغذائيه الموصوفه في الجيم دي مهمه. الهايبر كالوريك دايتس دي اللي اتاكد عليها. طبعا في ديبيت ما بين الدايت والاكني. زمان كانوا بيأكدوا في النيو ليترشر بقى ويقول لك لا مفيش علاقه، بعدين رجعوا قالوا لا ده في علاقه، وانا اي دو بليف ان في علاقه بين الدايت والاكني. اي دو بليف ان ذس، بس شايف ان الهايبر كالوريك دايتس هو اللي تتمنع بشكل قوي وتتكتب في روشتاتنا كاطباء، لان الكلام ده اصلا خطر على الصحه العامه عموما، فبالتالي مفيش غضض او غضاضه انك تكتبها في روشتات. لكن موضوع الميلك برودكشنز والجبنه وعلاقتها بالاكني بصراحه، يعني البيبرز الجديده بداوا يتكلموا ان انت لازم تكون بتاخد كوانتيتيز عاليه جدا من الحليب علشان يزود الاكني، يعني يكون ان الواحد محتاج يشرب اب تو 3 او 4 لتر في اليوم، وده طبعا لوجيك، محدش بيعمل ده. ففي الحقيقه انا في الديلي براكتس مش بقول العيان ما تشربش لبن وما تاكلش جبنه، لان الالبان اللي تعمل الاكني اللي هي الالبان كامله الدسم هي مش موجوده اصلا. بذمتكم في حد بيشرب لبن كامل الدسم؟ يعني في حد منكم من الارياف بيسمعني؟ لو حد في من الارياف بيسمعني هيضحك علينا احنا اهل المدينه. احنا ما بنشوفش الالبان كامله الدسم دي تقريبا. انا راجل علشان ليا اصول ريفيه يعني بعتز بيها، وبنزل البلد كل شويه وبشوف بلدي وناسي، ببقى عارف اللبن الجاموسي ده عامل ازاي واللبن كامل الدسم ده عامل ازاي. بيبقى عليه حضرتك كده يعني سماكه من القشطه على وشه، يعني ده طبعا غير الالبان بقى الفول ميلك الجهينه والحاجات دي مفيش فيها الكلام ده، كل ده سكيند ميلك. يعني ما تقنعنيش ان ده فول ميلك طالع من مصانع يعني. فانا ما بوجعش دماغي ان انا اقول للمريض ما تشربش لبن وما تاكلش، ما فيش الكلام ده، لكن بنقول له ابعد عن الحاجات اللي فيها زيوت، الفاست فود، ابعد عن الكلام ده كله، بيبقى مشكله. انا هكمل المحاضره وارجع للاسئله لان في ناس بتسال كتير. يعني واحد بيقول لي ليزر هير ريموفال ان اكني بيشنت او بيشنت ماشي على ايزوتريتينوين. على فكره مفيش مشكله، بس بحساب، وهقول الحساب ده في الاخر. يعني في معايير، ما اقدرش اقول مفيش مشكله كده، في معايير هنقولها. لو سمحت يا دكتور، هل في مانع لاستخدام اللوكال مع السيستميك؟ ازاي ده؟ انا كاتبه في الروشته اهو، مفيش مانع، ما انا كاتبه اهو
حضرتك امال انا عامل الروشته دي ليه؟ يا اخوانا دي روشته مريض. انا كاتب اهو ايزوتريتينوين وتوبيكال ريتينويدز، مش انا مش كاتب الكتاب، انا كاتب الروشته اللي بديها للعيان. انا بعمل كده، بدي سيستميك اكني سيستميك ايزو وبدي توبيكال ريتينويدز، لان انا الايزو ما بديهوش بال1 مللي جرام بير كي جي بالذات في البدايات، بدي 0.5 مللي جرام بير كي جي، فلازم بدي ريتينويدز توبيكال معاه. صحيح احيانا بيحصل اريتيشن واحيانا بيحصل اكسفوليشن، بس بفهم العيان ده وبقول له يستخدم الريتينويك اسيدز ان جرادوال اسكاليشن، وبستخدم الايموليانت معاه فروم داي زيرو. بص بقى هنا، حجز جلسه ليزر للتنظيف داش حقن موضعي مع الطبيبه او الطبيب المساعد. ده كلامي انا في مركزي انا. ايه معنى الكلام ده؟ الكلام ده مهم جدا. هو السيستيك اكني بالمنظر ده، انا هنا عارض الصوره على حضراتكم اهي. في انفليمد سيست وفي نوت انفليمد سيست. علشان كده الاكزامينيشن بعينك ده مهم جدا، ولازم يبقى عندك الاكسبرت اي. الانفليمد سيست انت مش هتعملها زي النون انفليمد. السيركل اللي فوق دي حضرتك دي انفليمد، دي هتتحقن سعادتك انتراليجنال ستيرويد من 2 ل 10 مللي جرام لكل ام ال. واحنا شرحنا قبل كده الانتراليجنال ثيرابي وقلنا ان احنا بنقول بالتركيزات، ما فيش حاجه اسمها 1 ل 7 1 ل 8، الكلام ده كلام فارغ. حضرتك احنا عندنا حالات بنحقنها 2 مللي جرام لكل ملي، حالات 4، حالات 5، حالات 7.5 مللي جرام لكل ملي، حالات 10، على حسب حجم السيست وعلى حسب الثيكنس بتاع السكين وعلى حسب السايت بتاع السيست، هي في الفيس ولا اذروايز، وعلى حسب ايه. ففي رنجات لحقن الاستيرويدز، لكن قطعا الانفليند دي هتتحقن استيرويد. امال اللي مش انفليند دي هنعمل لها ايه؟ هنعمل لها ليزر. يس، هتعمل لها CO2 دريلينج ويز ايفاكيويشن. في كتله دهنيه هنا موجوده، الكتله دي عامله زي الالغام البحريه، يعني حاجه كتله ساكنه كده، في اي لحظه اي شويه عرق، اي تعب للمريض، اي مانوبيوليشن، اي حلاقه، اي اكسرسايز، هتقلب لانفليمد سيست. فلازم تطلع الكتل الدهنيه دي بره. تطلعها ازاي؟ لو جبت معلقه الاكني انت بتانديوس الانفلاميشن، لانك بتعمل فيزيكال فورس قوي، وممكن السيست دي ترابشر جوه الدرمس وبالتالي تانيشيت الانفلاميشن. فمعلقه الاكني دي تقريبا بطلت من الطب الحديث، ما عدناش بنستخدمها. حضرتك هتيجي تعمل دريلنج بسيط بالفري هاند اوف CO2 ليزر بالراحه كده، وتعمل جنتل بريشر تطلع كل اللي جوه ده. يبقوا شايفين الفرق في المانجمنت. علشان كده احنا قلنا ان انا هحجز جلسه ليزر للتنظيف داش حقن موضعي مع الطبيبه او الاثنين مع بعض. والطبيب اللي بيساعدني هنا طبيب خبير وفاهم شارب الصنعه زي ما بيقولوا، عارف ان الانفليمد سيست هقوم حقنها، والنون انفليمد سيست هعمل لها ايفاكيويشن وافضيها. والكلام ده يتعمل منين؟ من داي زيرو برضه. يبقى انت الروشته بتاعت حضرتك شملت الجانب الطبي، خلاص، البروتوكول العلاجي، وشملت التحليل اللي يتعمل من داي زيرو ويجيبه لك معاك في الفولو اب، وشملت الجلسات اللي ممكن تتعمل من داي زيرو برضه. يبقى هتحقن انتراليجنال ستيرويد او هتعمل CO2 دريلينج وتنظف. عمل التحاليل عدم ايقاف العلاج نهائيا. عدم ايقاف العلاج نهائيا الا بعد الرجوع للطبيب. تاكد على العيان بهذه المعلومه. العيان المصري او غير المصري، العيان العربي عموما متقيد ان علبه الدواء دي حضرتك خلصت، يبقى انا خلاص ده كورس العلاج خلص. هتفهموا ان قيمه علبه الدواء دي ملهاش اي قيمه عندي، انا بعالج بالوقت. العلاج مش هيقل عن 4 ل 5 شهور according to your body weight. ده من دي زيرو تقولوا الكلام ده، علشان بنسمع كتير ان العيان بعد ما بيتحسن يا عيني يقوم موقف الدواء ويوقف لك الايزو وترجع تبتدي من الاول تاني. وطبعا تاكد انه عمل التحاليل الاتيه اثناء الصيام. وهنا هقف بقى، هي التحاليل دي لازم فيها صيام؟ التحاليل اللي انا كاتبها دي، انا كاتب الاي ال تي والاي اس تي والكرياتينين واليوريا والترايجليسرايدز والكوليسترول بروفايل.
ده شغل عياده. طب حضرتك التحاليل دي لازم نصوم فيها؟ طيب انا كاتبها اثناء الصيام ليه؟ عشان اريح دماغي، عشان اريح دماغي من بتوع المعمل. حاكم الاب تو ديت ليتريتشر ان احنا مش لازم نصوم ال 14 ساعه، ولازم انت كدكتور تبقى فاهم ده، ولازم تبقى عارف الاب تو ديت ليتريتشر برضه في الحاجات الكومن في الطب، ما تبقاش على قد جلد وخلاص. ودايما انا بشرح في المحاضرات بقول ان الجلديه احيانا يا عيني طبيب الجلديه ده بينعزل عن الطب شويه كده ويبقى بتاع جلد بس. لا يا باشا، انت مطالب حضرتك ان انت كل شويه التطبيق اللي عندنا ده اسمه ايه ده؟ لازم يبقى على موبايلاتكم التطبيق ده اللي هو الميدسكيب. تطبيق الميدسكيب كل شويه تقرا عليه، هيقول لك خلي بالك ان احنا البلاد بريشر تعريفه اتغير. كل شويه يقول لك خلي بالك قياسات الكوليسترول والحاجات دي حصل فيها اب تو ديت. فكان زمان يقول لك 14 ساعه، بعدين نزلوا قال لك بقى 8 ساعات اناف، دلوقتي بقوا بيتكلموا على 4 ساعات وحاجات زي كده. لازم تبقى فاهم ده. فحته الصيام دي ما عادتش شرط، عشان كده حطيتها بين قوسين، لكن انا بكتبها عشان اريح دماغي من بتوع المعمل اللي هم حافظين مش فاهمين. ولو العيان راح لهم باوفر نايت فاست، اللي هو يعني اتعشى ونام وصحي الصبح راح المعمل، ذاتس نوت انف فور ذم، ويرجعوا العيان يقول لك لا لازم تبقى 14 ساعه، قال يعني هو كده حريص على العيان. فخلوا بالكم بس من الحتت دي. وتقوم طالب له حضرتك التحاليل وايه، وتقول له تراجعني بيها يا باشا بعد اسبوعين. تدوكيومنت في فايل العيان ان تحاليله از اوكي، وتكتب كده انا بكتب الايزو لاب از اوكي، وبالتالي بيكمل على علاجه. بتشوف هل حصل ايزوتريتينوين فلير ولا ما حصلش، الكلام ده بعد اسبوعين. وبعدين تكمل يا اما بجرعه 0.5 another 2 weeks، او تبدا ترفع لل 1 ملغ بير كي جي according للبيشنت tolerability واكوردنج للكلايتس والحاجات دي. طيب نيجي بقى للسؤال الجميل، يا دكتور لو عايز اعمل له السي او 2 ليزر بعد كده، دريلنج بالسي او 2 ليزر، وهو هيكون اوريدي واخد ايزوتريتينوين، هل ينفع ولا ما ينفعش؟ وبرضه في دكتوره كانت بتسال هو الهير ريموفل ينفع ولا ما ينفعش؟ الايزوتريتينوين يوز ما عادش كومبليت او ابسوليوت كونترا انديكيشن للانترفنشنال ديرماتولوجي. يعني انا ممكن اعمل بيلينج والعين بياخد ايزوتريتينوين، ممكن اعمل حتى فراكشنال ليزر والعين بيكون بياخد ايزوتريتينوين، بس بشرط، ما نقدرش نقول ينفع كده ونطلقها. هي دي patient by patient approach. يعني حضرتك بتقيم العيان، لو العيان الابيديرمال بارير بتاعه سليم على الدوز بتاعه الايزوتريتينوين اللي بياخدها، تقدر تشتغل معاه بيلينج، تقدر تشتغل معاه ليزرز، تقدر تشتغل معاه هير ريموفر. لو الابيديرمال بارير بتاعه مش انتكت او بايزد او في مشكله، لا يبقى مش هينفع البروسيدرز دي معاه. طيب انا منين بقى اعرف ان الابيديرمال بارير ده سليم ولا مش سليم؟ ده كلام نظري يا دكتور نوح. انا اديك بقى الكلينيكال. اول حاجه بتشوف هل العيان بدا يديفلوب ديرماتيتس لايك رياكشن في الفريكشنال سايتس ولا لا. يعني بتبص على المريض على الكولر اريا دي، حته الرقبه او النك بالذات، البنات المحجبات بيلبسوا تشاولز وكده. تبص على مكان الساعه، تبص على مكان الايد عموما بالذات في البنات لو بيغسلوا حاجه ولا بيعملوا حاجه. لو الاماكن دي فيها درماتيتس لايك بيكتشر او درماتيتس لايك رياكشن او اكزيما لايك او اريتيشن، يبقى ده دلاله على ان الابيديرمال بارير of this patient is not fully intact، وده يبقى كونترا انديكيتد ان انت تشتغل معاه بيلينج او تعمل معاه فراكشنال ليزر او تعمل معاه ليزر هير ريموفل، تاجل كل المانوفرز دي. لو العيان بياخد الايزوتريتينوين و didn't develop such lesions يبقى اتس اوكي. دي نمره واحد. نمره اتنين، لو العيان عنده كونجنكتيفايتس بشكل عنيف، يعني خد ايزو وجاله دراينس في عينه وجاله كونجنكتيفايتس عنيفه، هتديله ازاي اي بروسيدر من دي؟ برضه تاجلها. ده دلاله ان الابيديرمال بارير بتاعه مش سليم. لو العيان بدا يديفلوب مالتيبل بايلز، بدا يبقى عنده بايلز او سوفت تيشو انفكشنز، ده معناه ان العيان برضه الابيديرمال بارير عنده
مش انتكت. يبقى العيان لو عنده multiple points severe conjunctivitis severe colitis eczema like lesion او dermatitis like lesions في الفريكشن sites او الفريكشنال sites of his body، يبقى دي clinical indicators ان العيان ده ما ينفعش معاه حاجه، ما تقربلوش والا هتزعل. لو ما عندوش الكلام ده يبقى تقدر تعمله ليزر هير ريموفال، وتقدر تعمله بيلينج according to his condition، وتقدر تعمله فراكشنال ليزر لو محتاج كمان. الحته دي اتفهمت؟ الحته دي في غايه الاهميه. استخدام الايزوتريتينوين والبروسيدرال او اللي هو الانترفنشنال ديرماتولوجي، الناس اللي بتتدخل بالانرجي بيزد ديفايسز او بالبيلينج او بوات ايفر، ينفع ولا ما ينفعش؟ ودي خلاصه الكلام فيها اللي انا بقوله لحضرتك. فبالتالي الايزوتريتينون يوز ما عادش ابسوليوت كونترا انديكيشن. انا لحد كده خلصت الكبسوله، والوقت كمان عدينا النص ساعه، وانا بس هحاول اجاوب على الاسئله في عجاله كده على الشات. في حد بيقول لي طب لو ما فيش ليزر يا دكتور، انت كاتب CO2 دريلينج، لو ما عنديش انا يا سيدي، لو عندك جهاز بلازما انرجي ينفع، انت ماشي. عندك كوتري، اعمل حاجه بالكوتري اسمها الكترو فالجريشن. الكترو فالجريشن يعني مجرد ان البروب بتاع الالكترو بيقرب من السكن بيعمل سبارك ويعمل هيت، ودي فيري سوبرفيشال هيت للسكن، فممكن تعملها. او باللي بنسميه لايت الكترو كوتري، يعني ممكن باللايت كوتري تبدا تعمل بورز خفيفه تيفاكيويت من خلالها بكل سلاسه. لو ما فيش ليزر نعملها بايه؟ when to do investigations after started treatment every 2 or 3 months. طيب كان زمان يقول لك كل شهر اعمل، احنا دلوقتي بنعمل 0 1 2. 0 يعني البيز لاين اللي احنا هنعمله هنا اهو في الحاله دي، وبعد شهر وبعد شهرين لو لقينا البارامترز اتس اوكي مفيش داعي تعمل تاني. لو لقينا في خلل في البارامترز بنعيد وبنادجست الدوز وبنادجست الانترفنشن على حسب المشكله ايه. جلسات الحقن كام جلسه وكل قد ايه؟ احنا بنعيد الانتراليجنال ستيرويد ممكن كل 3 أو 4 أسابيع according للكلينيكال بيكتشر. يعني لو حقنته مره وحصل ريميشن للانفلاميشن والدنيا سبسايدد اتس انف. طب عايز احقن تاني، يبقى في خلال 4 أسابيع ان شاء الله، او من 3 ل4 أسابيع على حسب الحاله. بنحقن ستيرويد، بتفضل ايه حضرتك؟ بنحقن ستيرويد تراي امسينولون اسيتيت اللي هو الكيناكورت اللي هو المايكرونايزد سسبنشن، هو ما فيش حقن غير بده اصلا. وبنحقن بالتركيزات اللي قلنا عليها من 2 مللي جرام اب تو 10 مللي جرام لكل مللي. طب بعد ما افضيها مش في الساك مش هترجع تملى تاني؟ لا مش هترجع تملى تاني بقى، لانك بدات ايزو، ولو ملت هتبقى ملوه خفيفه، هتبقى ملوه خفيفه مش ملء قوي يعني. كان زمان بيقولوا الدهون الثلاثيه لازم صيام، حاليا لا طبعا ده قلناه. Please advise on doctor some patient not tolerated for isotretinoin so we give 1 week tablet with topical and give for 6 months. ايه مش فاهمها دي يا دكتور صالح، مش فاهم دي. يعني ناس مش بيتوليريت الايزوتريتينوين؟ لا، ما هو علشان التوليرابيلتي دي احنا بنبتدي بال 0.5 مللي جرام بير كي جي. the only problem is photosensitivity with laser. مش فاهم حاجه برضو. الكيوموليتيف دوز لو العين اتحسن لازم تكمل الكيوموليتيف دوز. الايزوتريتينوين مش معمول انه يتاخد كل شويه حبه، يعني في ناس بتاخده حبه تتحسن وبعدين حبه تانية يرجعوا تاني، لا لازم تكمل الكيوموليتيف دوز للاخر. دكتوره سالي ازيك؟ ربنا يعزك، وحشانا يا دكتوره سالي، والله دايما بنسال عليكي. ربنا يحفظك وترجعي لنا بالسلام. دكتوره سالي في السعوديه دلوقتي. الكيناكورت مش موجود، موجود البديل المصري الابيليريفين، وموجود الامسينول، وموجود في بعض الحاجات التانية، بس المهم ان هو بيتراي تراي امسينولون اسيتونايد ان مايكرونايزد سسبنشن، يعني لازم يبقى بالشكل ده. ممكن اعاده سريعه لاول شويه في المحاضره؟ مش عارف، احنا عدينا نص ساعه، خايف اطول على الناس. طيب انا هعيد في عجاله اللي انا اقصده. احنا في البدايه اتكلمنا على السيستيك اكني just in 1 minute. السيستيك اكني ده الابروتش اللي لازم حضرتك تمشي عليه، تعمل جود اكزامينيشن عشان تلوكلايز
الديستريبيوشن فين، وتشوف الكلينيكال انتيتيز اللي ممكن تبقى اسوشيتد معاه. البروبر تريتمنت بلان، دور الانرجي بيست ديفايسز ايه، الكلينيكال انتيتيز تيك كير بس من البابا سندروم والانفلاماتوري باول اسوشيشن اللي ممكن يبقى معاه، التريتمنت كاب او التريتمنت لادر او تريتمنت ار اكس بالمنظر ده بتافويد التريجرز، بالايزوتريتينوين، التوبيكال تريتمنت لازم تبقى موجوده، بيلينج داش انتراليجينال ستيرويد داش سي او 2 ايفاكيويشن، كل ده بتعمله ازاي؟ الروشته قدام حضراتكم اهي بالشكل ده، ممكن تاخدوها سكرين شوت ولا حاجه. ودي التعليمات اللي بتقولها للعيان، وتدي العلاج من اول يوم، وتطلب التحاليل من اول يوم، ما تربطش حاجه بناء على حاجه. العيان هيفك منك، حطه قدام مسؤوليته، العلاج لازم، التحاليل لازم، التعليمات، وتختم زي ما انا عامل كده هنا وهنا. ده بيأكد على أهمية كلامك، لازم حضرتك تكون عامل لك ختم كده زي ده يأكد على الكلام، مش كلام كده بالخط الإيد. وده الفرق بين السيست كلينيكالي الانفليمد والسيست اللي هي نوت انفليمد. النوت انفليمد هتعمل لها ايفاكيويشن، والانفليمد هتدي لها انتراليجينال ستيرويد. وشكرا جزيلا، كده انا خلصت الكبسوله الرمضانيه. ان شاء الله مع كبسوله رمضانيه اخرى الاسبوع القادم باذن الرحمن ان احيانا الله. شكرا جزيلا. لو في اي سؤال انا معاكم على التليجرام، على جروب التليجرام ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا جزيلا.